اليوم دخلت عندنا هاد ال Audi S3 année 2014. Premièrement نقولها، bon، يسمحوا لي على la voix parce que راهي رايحه، لان نسمع واحد الحس في الموتور من جهة la chaîne. دوك غادي نديرو ال diagnostic تاعنا ونشوفوا واش عندنا problème. والسيارة ماشية 99388، بصح هادي بال miles ماشي بالكيلومتر، طيح بالتقريب واحد 160 الف كيلومتر. شكون يعقلها هاد l'option تاع ال S3 كي خرجت، كي دير contact ولا l'écran يخرج، كي كانت في وقتها هذه في 2014؟ ها هذا الحس اللي كانت تدير فيه. Après un diagnostic وكي تبعنا الحس، problème كان في l'électrovanne déphaseur اللي تريقل l'avance وال retard تاع les abracams. كي يكون فيها problème تولي تسمع هذاك الحس في ال moteur، parce que كي قلعنا الفيشه تاع l'unité magnétique centrale اللي تجي هنايا في ال côté تاع la chaîne، حبس هذاك الحس، parce que l'électrovanne déphaseur تتريقل بهذيك la pièce magnétique اللي يجو راكبين كيما هاك، وهي اللي تخليه يحل ويبلع للزيت. وقبل ما نبدلوها قسنا ال diamètre تاعها، لقيناه 21، باه كي نجيبو واحدة جديدة يكون نفس ال diamètre وما يكونش كاين الخطا. وها l'électrovanne جديدة عندها نفس ال diamètre 21. وسمعوا دروك النغمة تاع الموتور كي ولات مور ما بدلنا. وكان وقتها باش نديروا لها vidange، وبدلنا لها الفيتر وطلقنا مولاها يطرطق شوية.